يا بنت الإنسانية ارسب بر الأمان. الناس ما بقتش هي ولا هم بتوع زمان. كان أهل زمان حبايب وإخوات ما بيزعلوش. الوقت في قرايب على بعض ما يسألوش. وزمان كان الصغير يعرف قيمة الكبير. الوقت الحال اتغير والناس بقوا غشاشين. وزمان كان في طيابة وضميرهم كان سليم. وزمان كان في طيابة وضميرهم كان سليم. الوقت الناس ديابة تاكل مال اليتيم. وزمان كان كل واحد بيراعي شعور اخوه. الوقت الابن قاعد على القهوة جنب ابوه. وزمان كنت تلقى الجار على الجار امين. الوقت الجار بيبقى مش عارف جاره مين. يا بنت الانسانية ارسب بر الامان. الناس ما بقتش هي ولا هم بتوع زمان. الله يخلف علينا ويعوض عالزمان.